avancer sur les autorisations. C'est ça qui nous a plombé un petit peu à l'aide pour renforcer vraiment sérieusement les équipes. C'était compliqué quand on s'est de En gros, si j'ai bien compris, ça veut dire que. Donc, tous ceux qui sont là. Parce que... مهما كانت الامور كنا لازم نكونوا جاهزين 2021 ولكن سامبليكي يعني كثير من يعني الضغط وكثير من العمل وكي تكون عندك ضغط كبير وعندك مهام كثيره باش تقوم بها ولا ربما يكون فيها غلطات ولكن الان بهذا التاجيل تاع الالعاب المتوسطيه بسبب الكوفيد 19 نقولوا هي فرصه لنا باش نكونوا في الموعد جاهزين 100% على المستوى المرافق ولا على المستوى التنظيمي لانه كاين جانبين هو جانب تنظيمي اللي يهمنا احنا كلجنه تنظيميه وجانب مرافق اللي يهم وزاره الشباب والرياضه ولا ولايه وهران اللي هما راهم يتابعوا الاشغال تاع كل المرافق الجديده ولا اللي اعاد هيكلتها ونظن المرحله تاع وهران 2022 حتكون من احسن مراحل الالعاب المتوسطيه في التاريخ تاعها ان شاء الله.